الأبحاث مكلفة إلا أنها إجراء ضروري ويمكن أن تستمر لسنوات بدون اكتشاف مهم. عندما يتعلق الأمر باكتشافات جديدة فإنه يستحق هذه الجهود. الاكتشاف الجديد علاج بديل للسعال وضيق التنفس وسهر الليالي والنوبات التي يسببها الربو. العلاج عبارة عن أقراص، والأقراص المسماة أكوليت يمكن أن تحل محل البخاخ. تم إنتاج أكوليت قبل سنتين، وهناك أكثر من 1,000,000 مريض بالربو يستعملون هذه الأقراص. بالإضافة إلى سهولة تناوله وبحلوله محل البخاخ، فهو مركب جديد من عناصر معروفة باسم ليكتورين. لهذه العناصر آلية محددة للعمل وتسيطر على الالتهاب مباشرة. المادة التي يتم استنشاقها من البخاخ أشبه باستخدام مسدس قريب للسيطرة على الالتهاب. أكوليت بلا أعراض جانبية. بعض المستخدمين يشكون من الصداع وآخرون من الغثيان المؤقت، وفي معظم الحالات فإن ذلك لا يؤثر على استخدام هذه الأقراص.